السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مجددا في درس اليوم المتعلق بلي provisions pour dépréciation وبالضبط في la partie provision pour dépréciation des éléments de l'actif circulant. درس اليوم غادي نخصوه لي ستوك، ولي ستوك كما تتعرفوا كاينين في لاكتيف سيركولون دو بيلون. أول حاجة تلقاوها في لاكتيف سيركولون هما لي ستوك، وكاين عدة أنواع ديال لي ستوك، أهمها لي ستوك دو مارشانديز اللي تلقاو غالبا في بالنسبة للمقاولات التجارية عندها النشاط التجاري تتزاوج بخصوص النشاط التجاري. لي ستوك دو ماتيير بروميير ولي ستوك دو برودوي فيني بالنسبة للمقاولات الصناعية. دونك درس اليوم فيه جوج ديال المحاور أساسية. المحور الأول هو la régularisation des stocks أي كيفاش نديرو la régularisation des stocks، والمحور الثاني هو كيفاش تنديرو les provisions pour dépréciation des stocks، كيفاش نسجلوهم au niveau du journal. فيما يخص la régularisation de stock، donc à la date d'inventaire l'entreprise خصها دير ce qu'on appelle régularisation، les écritures de régularisation de stock، وهاد l'écriture فيها جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى هي il doit annuler le stock initial. alors شنو هو لو ستوك initial؟ لو ستوك initial هو لو ستوك ديال العام اللي فات، ديال ليكزارسيس بريسيدون، دونك خصها دير له لانولاسيون. كيفاش؟ دونك غادي نستعملو دو كونت، ان كونت دو فارياسيون دو ستوك اللي تيبدا ب 61 بالنسبه لي مارشانديز ماتيير بروميير، ولا 71 اللي الكونت المخصص بالنسبه لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني. لو كونت ا ديبيتي تنديرو فيه بيان سور لو ستوك كونسيرني اللي تيبدا ب 31 غادي نلقاوه في لا كلاس 3 بالضبط في لا روبريك 31. باغ اكزومبل سي l'entreprise est une entreprise commerciale غادي تستعمل بيان سور ستوك دو مارشانديز. الا كانت industriel غادي تستعمل ستوك دو ماتيير بروميير ولا ستوك دو برودوي فيني. لا فالور اللي تنديروها او لو مونطون اللي تنديروه في هاد لي كونت هو لو مونطون دو ستوك انيسيال، يعني ستوك ديال لا فالور دو ستوك ديال العام اللي فات، ديال ليكزارسيس بريسيدون. من بعد ما انولينا لو ستوك انيسيال خصنا نكونستاتيو لو نوفو ستوك. شنو هو لو نوفو ستوك ولا تنسميوه لو ستوك فينال؟ هو ستوك اللي بقى لينا في العام اللي حنا فيه، يعني في لانفونتير اللي حنا فيه. لو ستوك انيسيال هو ستوك ديال العام اللي فات اللي بقى مسجل عندنا في ليكريتور، خصنا نديرو لانولاسيون. و ستوك فينال هو ستوك ديال هاد العام، يعني تنديرو لانفونتير وتنحدو القيمه ديال الستوك اللي عندنا، يعني شحال بقات لنا ديال السلعه ولا شحال بقات لنا ديال المواد الاوليه ولا ديال المنتوجات النهائيه في ستوك، وخصنا نديرو لا كونستاتاسيون على دات دانفونتير. دونك غادي نلاحظوا بان l'écriture de constatation ستوك فينال هي العكس ديال l'écriture d'annulation. دونك غادي نديرو ستوك كونسيرني بالديبي، غادي نديرو كونت فارياسيون دو ستوك في الكريدي على حسب لا ناتور دو ستوك اللي عندنا. الا كان مارشانديز ولا ماتيير بروميير خصنا نمشيو نقلبو على فارياسيون دو ستوك في الكونت دي شارج ديكسبلواتاسيون اللي تيبدا ب 61. ولا كان ستوك سي ان ستوك ديال برودوي فيني خصنا نمشيو نقلبو على لا فارياسيون دو ستوك ديالو في لي برودوي ديكسبلواتاسيون اللي تيبدا ب 71. لو مونطون اللي تنديروه في لي دو كونت هو لا فالور دو ستوك فينال، يعني لا فالور اللي عطاونا في المعطيات واللي تتعلق بالستوك فينال. هذا فيما يخص لا ريغولاريزاسيون. فيما يخص لا كونستيتيوشن دو بروفيزيون sur les stocks. Donc دائما في هذا الانفونتير تنقارنوا لا فالور ديال ستوك دوريجين، يعني باش شرينا السلعه اللي كان مثلا مارشانديز نهار اللي شريناها وشحال تتسوى السلعه حاليا. الى لقينا بان هناك اون ديبريسياسيون، يعني لا فالور اكطويل ديال هذاك المارشانديز صغر من لا فالور دوريجين، فخصنا بيان سور كونستيتيو اون بروفيزيون اللي هي الفرق ما بين لا فالور دوريجين و لا فالور اكطويل. شنو هما لي كونت اللي غادي نستعملو؟ الوغ الكونت اللي غادي نستعملو اللي غالبا تنستعملو هو الكونت دو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون بور ديبريسياسيون دي ستوك اللي الرقم ديالو 61961. وفي الكريدي تنديرو الكونت دو بروفيزيون اللي تيبدا ب 39
ou la provision pour dépréciation des stocks concernés. Les montants, les radins de les deux comptes, ou le montant de la dépréciation et le montant de la provision, اللي حصلنا عليها من خلال الفرق ما بين la valeur d'entrée ou la valeur actuelle. Alors, عندنا بعض الملاحظات هنا فيما يخص لي ستوك. بيان سور دائما الا لقينا بان لا فالور اكطويل ديال الستوك كبر من لا فالور دوريجين، ان هذيك السلعه شريناها بواحد القيمه وغلات في السوق، مثلا الشركه شرات واحد الستوك ديال المحروقات بواحد الثمن ديال مثلا 7 دراهم للتر، وفي لا دات دانفونتير الثمن ديال اللتر ولا تيسوى مثلا 9 دراهم. فهاد المحروقات اللي تتمتلك او المخزون ديال المحروقات اللي تتمتلكو الشركه فزاد الثمن ديالو، بالتالي هناك ربح محتمل. ولا كان ربح محتمل ما تنديرو حتى شي اكريتور طبقا او احتراما المبدا ديال البريدونس كما سبقنا وشرحناه في الدروس السابقه. الملاحظه الثانيه، ما كاينش ان رياجستمون، اي ملي تندوزو من اكزرسيس لاكزرسيس لي ستوك ما تنديرولهمش دي رياجستمون كما شفنا لو كا بالنسبه لي زيموبيليزاسيون تنديرو رياجستمون، ولكن بالنسبه لي ستوك نو. دونك ما تنديروش رياجستمون. دونك هذه ملاحظه مهمه اللي خصنا يعني نضبطوها مزيان. غادي ندوزو لابليكاسيون باش نفهمو اكثر، وغادي ناخدو هذا المثال هذا، وغادي نبداو بلوكا ديال الكونستاتاسيون ديال لو ستوك فينال والكونستيتيوسيون ديال لا بروفيزيون. دونك هنا عطاونا لوكا ديال لا سوسيتي فيتانور، عطاونا معلومات على لي ستوك ديالها في 31/12/2015. دونك كما تلاحظوا عندنا جوج ديال لي ستوك، ستوك ديال ماتيغ بروميير اللي تيسوى 35,000 درهم، وستوك ديال برودوي فيني اللي تيسوى 85,000 درهم. دونك هادو القيم او لا فالور دو ستوك في لا دات دانفونتير اللي هي 31/12/2015. وعطاونا كذلك لي ديبريسياسيون، يعني الخساره المحتمله اللي تقدر الشركه تحملها انطلاقا يعني من لي ديبريسياسيون كونستاتي على هاد لي فالور ديال هاد لي ستوك. دونك شنو هما لي زيكريتور اللي غادي نديرو؟ دونك كما سبقنا وتعرفنا خصنا نديرو اولا ليكريتور دو ريغولاريزاسيون دو ستوك. دونك ليكريتور دو ريغولاريزاسيون دو ستوك هنايا غادي نكونستاتيو لو ستوك فينال ديال ماتيغ بروميير وديال برودوي فيني. علاش ما غاديش نديرو لانولاسيون دابور كما شفنا في ليكزامبل تو تالور؟ علاش ما نديروش لانولاسيون ستوك فينال باردون لانولاسيون دو ستوك انيسيال؟ تو سامبلومون لان ما عطاوناش معطيات حول ليكزرسيس السابق اللي هو 2014. دونك غادي نعتبروا بان البدايه ديال النشاط ديال الشركه هو 2015، وبالتالي غادي نديرو فقط ليكريتور دو كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دونك ليكريتور دو كونستاتاسيون ستوك فينال كما شفنا هو غادي نديرو ستوك كونسيرني في الديبي والفارياسيون دو ستوك كونسيرني في الكريدي، وهنا لي فالور ديال لي ستوك اللي عندنا. دونك بما ان عندنا هنايا دو ستوك، دونك دو زيكريتور دو كونستاتاسيون. غادي نبداو بلي ماتيغ بروميير. دونك لي ماتيغ بروميير غادي نستعملو الكونت ماتيغ بروميير ديبي 31/21، وغادي نستعملو كونت فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير 61/241 في الكريدي، و لا فالور اللي غادي نديروها في التيبو الكريدي هي لا فالور ديال ستوك دو ماتيغ بروميير. وغادي نديرو لا ميم شوز بالنسبه للبرودوي فيني. دونك اون فا كونستاتي لو ستوك فينال دو برودوي فيني. Donc, produit fini débit 31/51 aux variations de stock de produits finis 71/321. لاحظوا معايا هنا الفرق، الفارياسيون دو ستوك ديال الماتيغ بروميير كاينه في لي شارج ديكسبلواتاسيون، والفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني كاينه في لي برودوي ديكسبلواتاسيون 71/321. وفي لي بيلي تنديرو كونستاتاسيون ستوك فينال كو سا سوا بور الماتيغ بروميير ولا البرودوي فيني. المرحله الثانيه خصنا نديرو لا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون. علاش؟ لان عندنا دي ديبريسياسيون هنا 1200 بالنسبه لي ماتيغ بروميير
و1500 بالنسبة les produits finis. Donc كما قلنا خصنا نستعملو un compte de dotation في débit et compte de provision في crédit. Donc غادي نبداو matière première. Donc le compte dotation d'exploitation ou provision pour dépréciation de stock, ou le compte de 30 provision pour dépréciation de matières et fournitures. هذا le compte اللي تنستعملو ملي تيكون عندنا يعني une provision à constituer sur les matières premières. وفي اللي بلي غادي نديرو constitution de la provision sur le stock de matières premières اللي القيمة ديالها هي 1200 كما عندنا في l'exemple. Et on va faire la même chose بالنسبة للبرودوي فيني. Donc un compte de dotation لاحظوا معايا c'est le même compte اللي تنستعملو 61 961. وفي الكريدي غادي نستعملو provision pour dépréciation des produits finis اللي le compte هو 39 15. وفي اللي بيلي constitution provision sur stock de produits finis. ننتقلوا دابا للمرحله ديال لا ريغولاريزاسيون دي ستوك اي لور بروفيزيون في ليكزارسيس سويفون. دونك هنا درنا في ليكزارسيس 2015 واعتبرنا ان 2015 هو اول اكزارسيس ديال لونتربريز. ملي غادي ندوزو دابا ل 2016 غادي يكون عندنا دو اكزارسيس، ليكزارسيس بريسيدون اللي هو 2015 وليكزارسيس اكطويل اللي هو 2016. وغادي نشوفو كيفاش غادي نديرو بيان سور لا ريغولاريزاسيون دو ستوك اي لور بروفيزيون. دونك المعطيات الجديدة فيما يخص ليكزارسيس 2016 هو أن ستوك فينال ديال الماتيغ بروميير ديال 2016 هو 45000 و ستوك فينال ديال لي برودوي فيني هو 75000 فيما يخص لي ديبريسياسيون لي بروفيزيون، وأن فقط لو ستوك ديال الماتيغ بروميير اللي وقعت له اون ديبريسياسيون، ولكن ستوك برودوي فيني ما كاين حتى شي ديبريسياسيون. دونك كيس كون دوا فير au niveau des écritures؟ دائما جوج ديال les écritures, écriture de régularisation de stock et écriture de régularisation de provision. Alors هنا يصبح لنا جوج ديال المعطيات، معطيات ديال 2015 l'exercice اللي سبقنا درنا له les écritures tout à l'heure، والمعطيات الجديده ديال 2016. دونك اول حاجه تنبداو بها في التاريخ ديال لانفونتير ديال 2016 هو تنانوليو لي ستوك كما قلت لكم لو ستوك انيسيال. خصنا نانوليو ستوك انيسيال اللي باقي مسجل عندنا ديال العام اللي فات، اللي سجلناه العام اللي فات اللي هو ماتيغ بروميير و برودوي فيني اللي القيمه ديال ماتيغ بروميير 35000 والقيمه ديال برودوي فيني 85000. دونك لانولاسيون كيفاش تدار؟ دونك لانولاسيون سي تو سامبلومون في الديبي تنديرو فارياسيون دو ستوك وفي الكريدي تنديرو لو كونت دو ستوك كونسيرني. دونك فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير و ماتيغ بروميير في الكريدي الكونت ديال 35000 و 35000 هي لا فالور ديال ستوك ديال العام اللي فات اللي سجلناه في الاكزرسيس 2015. لا كذلك ومثال بالنسبه لستوك دو برودوي فيني خصنا نديرو له لانولاسيون، نديرو لانولاسيون ديال ستوك دو برودوي فيني. Alors variation de stock produit fini débit ou produit fini في الكريدي القيمه ديالو 85000. دونك بعد ما درنا لانولاسيون ستوك انيسيال خصنا نديرو اوسي لانولاسيون ديال البروفيزيون ديالهم، لان العام اللي فات سجلنا لي ستوك وسجلنا كذلك لي بروفيزيون ديالهم 1200 بالنسبه للستوك ديال الماتيغ بروميير و 1500 بالنسبه للستوك ديال برودوي فيني. دونك هنا ما تنقارنوش لونسيان بروفيزيون مع لا نوفيل بروفيزيون نديرو رياجوستمون كما قلنا في الملاحظات توتالور. لي ستوك ما تنديروش عليهم لي رياجوستمون. دونك خصنا انوليو لا توتاليتي دي بروفيزيون que nous avons déjà constaté l'exercice précédent بالطريقه التاليه. دونك خصنا نديرو اون ريبريز على هذوك لي بروفيزيون que nous avons constaté. دونك بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ماتيير اي فورنيتور في الديبي بالنسبه للماتيير بروميير 39 12. وفي الكريدي غادي نستعملو reprise d'exploitation يعني 71 96 reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant اللي القيمه ديالو 1200. كذلك ومثال بالنسبه لي برودوي فيني غادي نديرو لانولاسيون دو برودوي فيني على ستوك انيسيال. لانولاسيون لا بروفيزيون على لو ستوك انيسيال. Donc provision pour dépréciation de produits finis TB ou reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant في الكريدي 1500. Donc هنا
لحد الان قمنا فقط بلانولاسيون ديال لو ستوك لي ستوك اللي عندنا انيسيال ديال 2015 وقمنا كذلك بلانولاسيون ديال لي بروفيزيون ديالهم. عاد غادي ننتقلوا دابا لي دوني ديال 2016 وخصنا نديرو لا كونستاتاسيون دي ستوك دو ستوك فينال اللي عندنا جديد ونديرو لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون ديالو بنفس الطريقه اللي درنا العام اللي فات. دونك provision pour dépréciation, donc d'abord constatation du stock final, matière première, débit, variation stock, matière première, crédit, constatation stock final, matière première, اللي هو 45000 كما عندنا في المعطيات ديال 2016. On constate كذلك le produit fini, stock final du produit fini ديال 2016. Donc produit fini débit variation stock produit fini في الكريدي قيمه 75000 وندوزو عاد البروفيزيون. دونك هنا عندنا فقط البروفيزيون على الماتير بروميير اما البرودوي فيني ما عرفو حتى شي ديبريسياسيون دونك ما نديرو حتى شي بروفيزيون والبروفيزيون غادي نسجلوها بنفس الطريقه. دونك dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des stocks aux provisions pour dépréciation de matières et fournitures les matières et fournitures اللي عرفات cette dépréciation وفي اللي بيلي بيان سور تنديرو constitution de la provision القيمه ديالها هي 2000 كما هو موضح في هذا الجدول اللي تتعلق او هذه المعطيات اللي تتعلق ب 2016. تنتمنى هذا الفيديو يكون يعني فادكم فيما يخص هذه لا بارتي دو كور. الى عندكم شي اسئله ولا شي حاجه ما تبخلوش انا راه الاشاره وهذا الدوكيومون هذا اللي شرحت لكم غادي نحطوه بيان سور في الفيشي في l'application Teams. Merci d'avoir suivi et à bientôt.